كانت
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما كنت حيا قال إني عبد الله
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم ذلك عيسى ابن مريم قول الحق ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه إذا أنت إنما يقول له كن فيكون إذا وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط
والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها